اسوأ شمس العشية طرات ليا وعمري ما ننساها في حياتي. كان نهار طويل وكنت عيانه مسخسخه ما نعاود لكمش. كنت غادية في قمة الحماس. شركة كبيره، اولا ما نقولوش عليها كبيره، دارت عندي une commande complète ديال buffet، cake design، les accompagnements ديالو، les sucrés، les salés، كاع داكشي كاع كامل. الصراحة كانت فرصة ما كتجيش كل نهار. بقيت خدامه سيمانه كاملة على قدها وما كنعش بالليل، كنخدم بالليل ونخدم بالنهار باش نكمل داكشي اللي طلبوا مني. المهم، نهار ديال la livraison اللي غنليفريو فيها السلعه، نليفري فيها كلشي، كنت بوحديتي، واصلا الخدمة كلها خدمتها بوحديتي، يعني ما كاينش اللي كيعاوني بحكم انني كنخدم في الدار. صافي، قديت الكيك ديالي، اللي كيك ما نقولش لكم كيفاش جا، زائد انه les accompagnements، les salés، داكشي كاع كامل درتو كلشي في la voiture. المهم، انا غاده ما عليا ما بيا حتى غادي نوصل la commande لماليها. المهم، انا غاده في الطريق، طرا ليا اسوأ كابوس كنت كنتوقعو في حياتي. ما عرفتش شنو طرا، خرج ليا واحد السيد. جيت انا dévier ب la voiture من واحد البلاصه، حتى في الاخر صدقت ما قصتوش، الحمد لله ما قصتوش، ولكن الكيك طاح ومشى كلشي، كاع التعب ديالي كله مشى، كلشي تشتت، الطبقات اللي كانوا تفرقوا على بعضياتهم. المهم، ما نعاود لكمش كيفاش كانت الحاله. ما عرفت نبكي، ما عرفت نضحك، تصدمت، بقيت كنشوف راسي، ما عرفتش شنو ندير. حاولت نبقى هادئه، القلب ديالي كيضرب كيضرب كيضرب. ما عرفتش ديك الساعات اشنو غنعمل، vraiment ما عرفتش شنو غنعمل. alors وصلت للشركه، دخلت، حطيت لهم كاع داكشي كامل، ومن بعد قلت لهم راه الكيك راه طاح. المهم، كنت كنتسنى شوية ديال التفاهم، ولكن المدير كان وجهه قاصح، قال لي دبري راسك، عاودي الكيك، ماشي سوقي. المهم، هزيت داكشي، رجعت للدار باش نعاود الكيك من جديد، ولكن كان الوقت ضدي وانا خدامه في وسط داك الضغط. التليفون ما وقفش بكثرة ما كيعيطوا ليا كل شويه، سربي سربي سربي. stress اللي عشتو ديك الوقيته والعرق بحال الشتا كينزل من جبهتي. كان داك النهار الصهد والكوزينه سخونه، ورغم كل شيء كملت الكيك بمشقة الانفس، واخا ما كانش بحال الاول ولكن ديتو ليهم. المهم، فرحت شوية وبان ليا بانه عجبهم حيت كانوا كيتصوروا به، ولكن الصدمة الكبيرة جات من بعد. المدير قال لي ما نخلصكش على الكيك حيت ما عجبنيش. قالها باستهزاء وحقرني ديك الساعات وما عجبنيش الحال. حسيت براسي بحال ضربني شي واحد بشي تصرفيقه، رغم السهر والتعب وكاع داكشي كامل اللي داز عليا، ولكن كنقول حسبي الله ونعم الوكيل فيه. خرجت من عندهم وانا مأزمه ومكرفصه، ولكن قلت مع راسي ربي كبير وما غاديش يخليني. صحيح الكيك فشل وطاح ليا، ولكن الخدمة اللي درت كلها كانت زوينة وعجباتهم، والحمد لله ربي غادي يعوضني خير وما غاديش عمرها ما غتنسى ليا. قولوا لي نتوما في التعاليق شنو هي اسوأ شمس العشية طرات لكم، وغادي نتسنى les commentaires ديالكم وغنتسنى les histoires ديالكم. وقولوا لي حاجة اخرى، وهو انه كنتو بلاصتي اشنو كنتو غادي ديروا؟